خواتاتي مرحبا بكم فيديو جديد على قناتكم باك ايكو ود حفصه لامو كي ديما فيديو جديد يوميا مع العشاء ديال الليل. اليوم ان شاء الله غادي نكملوا الدرس اللي بدينا البارح تاع البروفيزيون بور ريسك شارج. اليوم خدمنا البروفيزيون بور شارج ا ريبارتير سور بليزيور اكزرسيس. خدمنا بزاف ديال لي زيكزامبل بلو كوريجي ديال الثانيه ديال الدرس ديالنا هي هادي لي بروفيزيون بور شارج ا ريبارتير سور بليزيور اكزرسيس. ديك المره كنا خدمنا لي بروفيزيون بور ريسك وقلنا بلي عندي ثلاثه الحالات، يا اما لا كونستيتيوسيون يا اما لاجوستمون يا اما لانولاسيون. الناس اللي ما تفرجوش الفيديو يمشيو يتفرجوا فيه. دابا غنخدموا على لي بروفيزيون بور شارج ولا لي شارج ا ريبارتير سور بليزيور اكزرسيس. عندي جوج الحالات ممكن طيح فيهم، يا اما لا كونستاتاسيون بيان لا كونستيتيوسيون ولا لانولاسيون. صافي ما كايناش الثالثه لا توجد. غادي نمشيو دابا. اول حاجه كدير في لا كونستاتاسيون انت اش بغيت كونستاتي لا بروفيزيون ان، دونك خصك تحسبها حيت ماشي بحال لي ريسك كيعطيوها لك مكتوبه في لي دوني. هنا لا، هنا انت كتحسبها. عندك جوج طريقات الحساب. الطريقه الاولى كدير لو كو دو طرافو على النومبر ديكزارسيس. مثلا لونتربريز دير واحد لي طرافو ديال رينوفاسيون بواحد لو مونطون ديال 1 مليار كي سو سون ايطالي سور 5 اكزارسيس مثلا ا كونتي دو 2018. اش كدير انت؟ كتشد داك مليار كتقسمو على لو نومبر ديكزارسيس صافي كيعطيك البروفيزيون ان. الطريقه الاخرى هي لا بروفيزيون ان موان 1 كتقسمها على النومبر ديكزارسيس. علاش؟ حيت هما في لي دوني ما كيعطيوكش لي كو دو طرافو، كيعطيوك البروفيزيون ان موان 1. اش كدير؟ كتشد ديك البروفيزيون ان موان 1 وكتقسمها على النومبر ديكزارسيس. المهم هادشي نعرفوا نشوفوه دابا فشي تمارين باش توضح الفكره. ولكن فين كاين الفرق؟ داك النومبر ديكزارسيس ما كتشدش النومبر ديكزارسيس كامل. مثلا قبيله قلنا 5 غادي تشد دابا غير 4 حيت بروفيزيون ان موان 1. داكوغ. بالنسبه للونجسترومون كدير دي او بي بور ريسك شارج دورابل، وفي الكريدي كدير بروفيزيون بور شارج ا ريبارتير سور بليزيور اكزرسيس، وكدير في لو مونطون لا بروفيزيون ان في الليبيلي كونستاتاسيون بروفيزيون ان. غنخدموا دابا واحد ليكزرسيس باش توضح الفكره. L'entreprise prévoit réaliser des travaux de rénovation estimés à 250 000 dirhams et qui seront étalés sur 5 exercices à compter de 2015. يعني اش نديرو حنا دابا؟ غنحسبوا البروفيزيون 2018. غتشد 250 الف اللي هو لو كو دو طرافو تقسم على لو نومبر ديكزارسيس. لو نومبر ديكزارسيس هما 5، دونك غادي تعطيني 50 الف. دابا اكزامبل الثاني قال لك عطاونا ان اكستري دو بالانس افون انفونتير او 31/12/2018. يعني لي مونطون اللي كاينين ديال 2017 حيتاش لافون انفونتير ديما فاش لقاو افون انفونتير كتنقصوا عام من داك لو مونطون اللي عاطينك تما. مزيان عاطيني لي بروفيزيون بور شارج ريبارتير سور بليزيور اكزرسيس 150 الف. دونك هاد البروفيزيون اللي هنا اش تكون؟ قلت لكم كتنقصوا عام، دونك بروفيزيون ان موان 1 بروفيزيون ديال 2017. اشنو كنديرو حنا في هاد الحاله؟ La provision pour charge à répartir concerne les travaux de rénovation dont le coût est élaté sur 5 exercices à compter de 2015. هادو كملوا ليا لي دوني. ولكن اشنو بغيتي ديروا نتوما هنا؟ القاعده قلت لكم هي la provision n moins 1 sur le nombre d'exercices. Donc بادي عندي à compter من 2015. يلا 2015 ها واحد، 2016 2017. 2017 غادي نحسب يعني شحال النومبر ديكزارسيس 3. علاش حبست في 2017؟ علاش جاوبوني؟ حبست في 2017 حيت المونطون ديال البروفيزيون اللي عندي تما ديال 2017. منين جبتو من لا بالانس افون انفونتير tout simplement حيت لا بالانس انفونتير عاطينا ليا ديال 31/12/2018. دونك هذا المونطون هذا مخصص للسنه ديال 2017. يعني كتجي لهنايا وكدير لا بروفيزيون ان موان 1 اللي هي 150 الف. النومبر ديكزارسيس كتحسب من البروميير اكزرسيس حتى ان موان 1. البروميير اكزرسيس عندي في 2015 2016 2017 دونك 3. دونك كدير 150 الف على 3 عطاني نفس المونطون. الا لاحظتوا معايا عطاونا نفس لو مونطون. مزيان. بالنسبه للانجسترومون كونطابل كدير دو بور ريسك شارج دورابل بروفيزيون بور شارج ريبارتير سور بلوز اكزرسيس. يعني داكشي كيتعاود. شتي هادشي راه ما كاينش فيه شي حاجه جديده ولا هادشي كيتعاود. لو جورنال خصكم تحفظوه، القواعد تحفظوهم، خصكم البراتيك. اون فوا تبراتيكي مزيان تكون عندكم اون بون. الثانيه شنو هي لانولاسيون ديال البروفيزيون. كيفاش لانولاسيون ديال البروفيزيون؟ انت كنديروها كيقولوا لك راه لي طرافو سون رياليزي وصافي. الطرافو رياليزي علاش دير لي انت البروفيزيون ولا راه ديجا في صافي. بحال كي درنا في لي ريسك انت كدير لانولاسيون فاش لو ريسك اي بيي. يعني خلصتي مثلا الكارونتي، هنا ثاني لي شارج اللي عندك خلصتيهم، دونك علاش تحسب ليا بروفيزيون؟ تو دوا انولي. الانولاسيون كدير كي ديما كنديرو اون ديبيت provision pour charge à répartir sur plusieurs exercices et on crédite reprise sur provision pour risque à charge ou quand dire le montant de la provision n-1 ou quand dire annulation provision. منكم ديما كيقول لي عنده مشكل في لو بيلون اي لي كونط شيماتيك. غنخدموا هذا التمرين هذا باش نحلوا هذا المشكل ديال البيلون اي لي كونط شيماتيك. دونك عطاوني اسيدي واحد لا بالانس اش فيها
فيها provision pour litige solde créditeur 18000 provision pour charge à répartir 120000 دونك هادو دابا اللي تما اش يكونوا بروفيزيون ان موان سي سور حيت هما واش نورمالمون يعطيوكم بالونس ابري انفونتير ما يمكنش يعطيوها لكم حيت نتوما دوك لي طرافاي اللي كديروا كيتسموا طرافو دانفونتير لامونتيسمون اي لي بروفيزيون سو سون دي طرافو دانفونتير دونك تا كتكملوا الحساب والمسائل غير باش كديروا لو بيلون ابري انفونتير اي لا بالونس ابري انفونتير دونك ديما دوك لي دوني اللي كيعطيوكم عقلوا لهم مزيان في لا بالونس او بيان لو بيلون افون انفونتير راه ديال العام اللي فات مزيان دونك غنقراو دابا لي انفورماسيون suite à un contrôle fiscal l'entreprise estime qu'elle aura versé 12 000 dirhams d'amende et pénalité dans 6 mois. La provision pour charge à répartir concerne des travaux dont le coût a été étalé sur 4 exercices à compter de 2016. L'entreprise estime qu'elle aura versé 25 000 dirhams de dommages suite au litige que le salarié a allé. Donc انا هاد التمرين هذا جبت لكم فيه لي ريسك اي لي شارج بجوجهم مزيان passer les écritures relatives au risque et charge présenter les comptes هادو هما les comptes schématiques دابا نتعرفوا عليهم دابا و le bilan bien sûr après inventaire d'accord شنو غندير دابا انا هنايا وانا بلا بروفيزيون بور ليتيج كتنتمي لي ريسك واشنو قلنا على لي ريسك كيكون عندي الى اكزيست لا بروفيزيون ان موان 1 وهي راه الى اكزيست بالنسبه لها راه هي الفوق حطوها ليا في لا بالونس افون انفونتير خصك دير لاجوستومون اشنو هو لاجوستومون هو 25000 ناقص 18000 بتعطيك 7000 مزيان دونك اوغمونطاسيون دو بروفيزيون دابا بالنسبه لاموند اي بيناليتي غادي ندير لها لا كونستيتيوسيون بيان لا كونستاتاسيون مزيانه حيتاش ما عطاونيش البروفيزيون ان موان ديالها كون عطاوني لا بروفيزيون ان موان ديالها كنت غندير لاجوستومون بالنسبه لي شارج ا ريبارتير سور بليزيور اكزرسيس عطاوني لا بروفيزيون ان موان علاش عطاوها ليا في نظركم حيت هي ما فيهاش لاجوستومون هي فيها لاجوستومون قرينا شي مرحله فيها لاجوستومون فيها جوج مراحل دونك خصك دير ليا لا كونستيتيوسيون ولكن الا بديتي ليا لا كونستيتيوسيون خصك تجبد ليا لو مونطون ديال لا بروفيزيون ان كي غادي تجبدو باش من القاعده الاولى ولا الثانيه بيان سور باسكو عطاوني لا بروفيزيون ان موان راهي عطاوها ليا الفوق فيها 120000 دونك غتشد 120000 وغتقسم على لو نومبر ديكزارسيس اجي دابا نشوفوا لو نومبر ديكزارسيس شنو قالوا لينا قال لك La provision pour charge à répartir concerne les travaux dont le coût a été étalé sur 4 exercices à compter de 2016. الله حسبوا معايا 2016 2017 يعني شحال من اكزرسيس عندي جوج 120000 على جوج عطاتني 60000 بالنسبه لونغيسترومون كونطابل اشنو درت دي او بي بور ريسك شارج دورابل بروفيزيون بور ليتيج دونك بالمونطون ديال لاجوستمون اللي خرج ليا 7000 درت اوغمونطاسيون دو ريسك شارج مومونطاني بروفيزيون بور اموند دي بيناليتي واخا نسولكم دابا علاش درنا تما مومونطاني يلا شكون يجاوب داكور علاش حيتاش قالوا لينا 6 موا هاي قالوها لينا هنايا قال لك qu'elle aura versé 120 000 dirhams d'amende et pénalité dans 6 mois كاينه ولا ما كايناش كاينه مزيان صافي هي هذيك درنا لا كونستيتيوسيون ديال لا بروفيزيون دابا دي او بي بور ريسك شارج دورابل بروفيزيون بور شارج ا ريبارتير سور بليزيور اكزرسيس دخلنا بلا بروفيزيون اللي حسبنا بالنسبه لي كونط شيماتيك دابا اللي عندكم فيهم مشكل راه ساهلين اسهل حاجه هما لي كونط شيماتيك خصكم تعرفوا واحد الحاجه بلي البروفيزيون كاملين مثلا بروفيزيون بور ديبريسياسيون بروفيزيون بور ريسك شارج عندهم نفس الفورما يعني في الكريدي كنحطوا في السولد انيسيال هي حطيتها لكم هنايا كنحطوا البروفيزيون ان موان 1 وفي 31 12 كنحطوا لا دوطاسيون منين كنجيبوا لا دوطاسيون من لاجوستومون بروفيزيون ان موان بروفيزيون ان موان 1 الا خرجت ليا موجبه دونك راه دوطاسيون خرجت ليا سالبه دونك راه ريبريز الا خرجت لك سالبه كتحطها في الديبي داكور دونك مثلا نمشيو للبروفيزيون بور ليتيج ها هي هنايا بروفيزيون بور ليتيج عطاونا البروفيزيون ان موان 1 في لا بالونس شحال عطاوني فيها 18000 فاش درت لاجوستومون شحال خرج ليا فيه 7000 هي حطيتها دونك ما عنديش ريبريز دونك غيكون عندي ان سولد كريديتور ب 25000 بروفيزيون بور شارج ا ريبارتير سور بليزيور اكزرسيس سولد انيسيال عطاو ليا في لا بالونس افون فونتور عطاو ليا لا بروفيزيون ان موان 1 شحال فيها 120000 فاش حسبت لا بروفيزيون ان شحال عطاتني 60000 دونك باش ندير لاجوستمون اش كندير بروفيزيون ان موان بروفيزيون ان موان 1 شحال بيخرج ليا 60000 دونك سي اون دوطاسيون داكشي باش حطيتها تما ما عنديش الريبريز دونك بيخرج ليا ان سولد كريديتور ديال 180000 بالنسبه لبروفيزيون بور بيناليتي solde initial ما عنديش البروفيزيون ان موان ياك ما عطاوهاش ليا في لا بالونس دونك بالنسبه ل 31 12 حطيت عندي لا دوطاسيون اللي عندي puisque عندي لا بروفيزيون ان دونك بروفيزيون ان من بروفيزيون ان موان
دونك 12000 ناقص 0 هي 12000. دونك عندي دوطاسيون، دونك يكون عندي ان سولد كريديتور ديال 12000. دونك الا بينا نديرو دابا لو بيلان، كنجيو بحال هكا كنديرو فينانسمون بيرمانون بروفيزيون بور ريسك شارج، حيتاش الفينانسمون بيرمانون كل ما يبداو في البلان كونطابل بواحد. دونك فينانسمون بيرمانون 1.5 داكشي باش درنا تما. حطينا فيه لو سولد اللي لقيت في البروفيزيون بور ليتيج هو 25000 حطيتها هنايا. وبالنسبه للباسيف سيركولون في اوتر بروفيزيون بور ريسك شارج حطيت فيه 12000 اللي لقيت في البروفيزيون بور بيناليتي. كونوا فهمتوا مزيان اللي عنده شي كاستيون خليها ليا في كومونتير، اللي عنده شي ملاحظه ولا شي كور باني نخدمو يديرها ليا حتى هو في كومونتير، اللي بغى يتواصل معايا في انستغرام حفصه لامو بيان لامو حفصه. يلا تهلاو ليا في راسكم، على بروشين ان شاء الله.